السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ تنتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، تنتمنى الله يدخل علينا هذا الشهر الكريم بالصحه والسلامه باش متمنيتو يا ربي وطول العمر. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم طاجين بدجاج مشرمل او متبل. تنتبلوه مزيان، تيجي بواحد الطريقه زوينه، ساهل وسريع، سريع التحضير وتيجي بنين. جربوه وتبعوا المقادير، غادي يولي معتمد عندكم، زوين ما كيعطلش وتيجي بنين، تيعجب الصغار والكبار. نبداو معكم المقادير وطريقه التحضير. تندير 4 تنشد دجاجه ونص، تنقيها مزيان وتنقدها في الملحه والسكينجبير والحامض. دجاجه ونص وتنحيد لها الجلده، تنقيها مزيان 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 ملي تتولي. نقولش لكم كيفاش كنقي. كندير 4 الضروس ديال الثومه، وتندير 2 معالق ديال الربيع كبار، وتندير معلقه ديال التحميره ومعلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه صغيره ديال السمن، وكندير معلقه ديال داك دويمه ديال الزعفران، وشويه ديال الملحه، ما كنكثرش هكا تيكون الدجاج مرقد في الملحه. وكنعصر نص حامضه على نص كاس ديال الماء، وكنخلط بها التوابل، وكنبدا نشرمل الدجاج. هادي الدجاجه ونص كنشرمل على هاد الشكل هذا. غندير 2 طويجنات، عاد الضياف شويه زايدين، قلت راه ندير لهم هاد الطويجنات، قلت راه نشاركهم معكم. تنتمنى ديروا لايك وتشتركوا في القناه، بارطاجيو الفيديو الى عجبكم. الله يجازيكم بخير. تنشرمل على هاد الشكل هذا، وعندي 2 بصلات مفرومين كبار، فرمتهم فرم ناعم، وشويه ديال الزيتون والحامض مصير. واللي بغى يقلي بطاطا كيقليها، اللي مبغاش يقليها ما تيقليهاش، كيبقى اختياري. الدجاج تبارك الله لقيته مزيان. تنقي واحد الطريقه باش كنقي، ما نقولش لكم واحد الطريقه عجيبه. السر ديال الدجاج هو تيبغي ينقى مزيان، تشرمليه يترقد، ما طيبيش في نفس النهار ديالو، خاصها تبيتيه ليله كامله مرقد، كيجي رائع. بعد ما شرملتو غترخي عليه شويه، لا عندكم الوقت خليه، ما عندكمش اكتفيو بواحد 20 دقيقه. هي البصله مفرومه، غادي ندير طويجنات، غادي ندير 4 كاس ديال الزيت، كل طويجين غندير فيه 4 كاس ديال الزيت. نقسم البصله على الطويجنات بجوج، بصله مفرمه رقيقه، نسرح هاد البصيله كل شويه ديال الزيت. كيجيو هاد الطويجنات ما نقولش لكم كيفاش كيجيو يا سلام، بنان وسريعين التحضير. ها هي البصيله بغات تشحر معايا، مباشره نسد فوق هاد الدجاج. نقسم هاد الدجاج اللي مشرمل، دجاجه ونص غادي نقسم على الطويجنات. كيجي متبل داك الدجاج ما شاء الله، شارب التوابل. كنسد في الدجاج في هاد الطويجين وفي هاد الطويجين، ما كنبللش هاد الطويجنات نهائيا، الا واحد شويه ديال ديك اللي قملت تبقى ليا في هذاك الاناء اللي شربلت فيه الدجاج، تنزيد عليه شويه ديال الماء، وتنخوي هذاك اللي قامه فوق هذوك الطويجنات. صافي، فقط هذا الشيء صافي. تنقسمو على الطويجنات.
كنغطي عليه وتكون النار هاديه، ما كنجهدش عليه البوطه، تيطيب فيه ساعه ما تيتعطلش. طاجين سريع التحضير. ها هي المهم اللي قلت لكم، شلت هذيك القامه اللي بقات تنقسم على طويجنات. شفتوا شحال ماشي بزاف طويسيل. هاد الطويجنات ديالي غادي نقص عليهم البوطه ونرجع معكم للشكل النهائي. تابعوني تتشوفوا الشكل النهائي. غطيت عليهم، غادي نقص عليه النار. هانتوما كيفاش جاو، هاهما قربت نطفي عليهم، تنهز مريقه تنقي. فلفله حاره كنرش عليه زويتينات يجي مجمر. شويه ديال الزيتون مصير، داك الحامض مصير عفوا. ها هو الطويجنات تشرملوا ليا، انا غادي نطفي عليهم. دير الزيتون بعد ما طبختو واحد 5 دقائق، غليته في الماء، نقص منه الملحه شويه والصودا، واخا انا هذا عندي طبيعي ماشي ديال الزنقه. ها هما الطويجنات ديالي كيفاش جاو، كنتمنى تجربوهم بالصحه والراحه. ها هما كيفاش جاو مجمرين. كنتمنى تجربوهم بالصحه والراحه، وتلقاو فيديو جديد وحلقه جديده ان شاء الله.